السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذا التحليل الأسبوعي للذهب. نبدأ على طول إخواني. هذه الصفقة تذكرونها الأسبوع الماضي يوم تكلمنا أن بيكون وقف الخسارة فيها كبير نوعا ما، وهي تفعلت. طبعا هذه الصفقات إخواني نذكرها تكون وقف خسارة كبير فيها. هذه حق المستثمرين، يعني اللي يكون وقف خسارة عندهم كبير، اللي يتداولون بشكل من أسبوع لأسبوع إلى 10 أيام لأسبوعين، يعني ياخذون عدد نقاط كبير. فنحن تطرقنا إذا تذكرون الأسبوع الماضي لين وصلنا هدفها لل 4900. وطبعًا الصفقة كانت من هذه الحدود 6000، اللي كانت 4610 أو 9 بالحدود هذه، وقلنا هذا وقف خسارة مالها الكبير. فطبعًا الصفقة فعلًا نزل السعر للمستويات الدنيا هذه، وارتفع وحقق المستويات المطلوبة للحين. والصفقة already شغالة، اللي اكتفى اكتفى، واللي يبغى يكمّل يكمّل لين مستويات ال4900 بإذن الله تعالى. فهذه كنت بس باذكّركم فيها، اللي ذكرناها الأسبوع الماضي، الأسبوع اللي طاف. الحين بالنسبة حق التحليل الأسبوعي هذا بإذن الله تعالى، نيجي على طول على chart الأسبوعي. مثل ما تشوفون في إيجابية. الأسبوع الماضي كان ارتفاع، شمعة كانت مرتفعة، فأعطى هذا يعني ميول إيجابية للارتفاع. نشوف الchart اليومي. الchart اليومي الحين عندنا نحن نقدر نرسم الحين ممكن إن السعر يوصل لهالمستوى هذا ينزل. هذا خلّينا نقول اللي هو حد شكل منطقة طلب حاليًا على الchart اليومي. عندنا منطقة طلب هذه حدودها. ممكن الآن السعر ينزل لين المستوى هذا ويكمّل صعود، يكمّل صعود. إذًا هذه عندنا تشكل حاليًا منطقة طلب حاليًا. نيجي على chart ال4 ساعات. على chart ال4 ساعات مثل ما تشوفون إخواني، السعر ارتد أصلًا already من يعني مستوى مقاومة. كان عندنا على هذه المقاومة هني ال4774 أو 72، كان وصل حدها هني ل64 وصل. هذا مستوى كله مستوى مقاومة. خلنا نرسمه وياكم. لأن المستوى هذا مش مثل ما تشوفون، مثل ما تشوفون فيه دعم مقاومة دعم مقاومة، يعني المستوى هذا مستوى فيه قوة نوعًا ما. ورجع السعر اختبر المكان اللي وصل له هني ونزل على شارت ال4 ساعات. فالآن في عندنا إنه مثل ما ذكرنا على شارت اليومي إنه بينزل السعر، احتمال ينزل لهالمستوى هذا. هذا إذا نخليه على شارت ال4 ساعات بتكون هذه المنطقة، بتكون هذه المنطقة. هذه بالنسبة للديلي. نرجع على شارت ال4 ساعات بس عشان تكون الأمور أوضح. نرسم هذه تكون المنطقة، منطقة الdemand zone. الdemand zone إخواني هذه بتكون على الشارت ال4 ساعات. إذًا بشكل عام إخواني مثل ما تشوفون السعر يعني ميوله يعني في الصعود، في الصعود. نيجي على شارت الساعة مثل ما تكلمنا. آآ هذه الصفقة اللي تكلمنا عنها من الأسبوع اللي طاف، للحين بعدها شغالة، يعني وصلت 1 إلى 1 و1 إلى 2 على ما أعتقد وصلت. الحين باقي توصل بس 1 إلى 3، اللي هي توصل لحدود ال4900. وللآن شغالة الصفقة. فإذًا إخواني هذا بالنسبة حق التحليل الأسبوعي، يعني الأسبوع هذا. وبنراقب بالنسبة حق الصفقات السريعة إن شاء الله اليومية، هذه لا بننزل لها يعني تحليل بروحها خاص هذه بإذن الله تعالى. سموحة منكم إخواني طولنا عليكم، وأسبوع إن شاء الله موفق حق الجميع وفالكم الأرباح بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.